في قرية صغيرة على أطراف البلد كان في ولد لطيف اسمه آدم بيحب اللعب بالعجلة طول النهار، وفي الأجازة راح يقضي الصيف عند جده الحاج عبد الرحمن، راجل طيب ووشه منور دايما ماسك مصحف صغير بإيده. جدو، هو أنت ليه دايما ماسك المصحف ده؟ حتى وأنت بتتفرج على التلفزيون؟ يا حبيبي يا آدم، ده مش أي مصحف، ده المصحف اللي بدأت أحفظ منه وأنا قدك بالظبط. بجد يا جدو؟ طب وليه كنت بتحفظ؟ مش كان صعب؟ كنت زيك كده بالظبط، بحب اللعب وما بحبش أذاكر، بس حصل لي يوم موقف عمري ما نسيته. كنت ماشي في المطر، الطريق كان ضلمة ومفيش كهرباء، كنت تايه ومش عارف أرجع البيت، فبدأت أقرأ اللي حافظه من القرآن. كل آية كنت بقولها كنت بحس النور حواليا بيزيد، لحد ما الطريق بان قدامي ورجعت البيت بسلام. يعني القرآن أنقذك يا جدو؟ أيوة يا حبيبي، كلام ربنا بينور طريق اللي قلبه طيب وبيحب الخير. تعال يا آدم، عندي هدية ليك. ده مصحف صغير شبه بتاعي، عايزك تبدأ تحفظ منه كل يوم آية.